الأخوة الأعزاء، صباح الخير. هنتكلم في فيديو سريع عن حقيقة موضوع بيهم في المقام الأول: الشركات التجارية. الشركات التي تعثرت في الفترة الماضية وما زالت متعثرة حتى هذا التاريخ، وهي الشركات اللي عانت أشد المعاناة من جائحة كورونا، زيادة عن ما يزيد عن سنتين حتى الآن. وهذه الشركات لا تستطيع الوفاء بالتزاماتها، هذه الشركات لا تستطيع الوفاء حتى بمستحقات عمالها. هذه الشركات للأسف الشديد جدا أصبحت مدينة للعديد من الشركات الأخرى التي تتعامل معها، ومدينة من الشركات الحكومية التي كانت تتعامل معها، وفي وضع مالي صعب للغاية. وكان المشرع الإماراتي في الحقيقة قام بتطوير التشريعات التي تخص قضايا والشركات المفلسة بقانون الإفلاس أو المرسوم بقانون رقم 9 لسنة 2016 وتعديلاته حتى السنة الماضية 21. والمشرع كان مراعيا لهذه الشركات ولوضعها المالي، فأورد في قانون الإفلاس العديد من الأمور التي تستطيع هذه الشركات أن تخرج من هذه الكبوة، سواء بداية من الصلح الواقي من الإفلاس، مرورا بإشهار الإفلاس، وقبل ذلك إعادة هيكلة هذه الشركات. احنا كنا المفروض ان احنا نكمل في المسائل الجنائية اللي احنا كنا بنتكلم فيها، ولكن نزولا على رغبة العديد من المتابعين وخصوصا الشركات التجارية، قلنا ان احنا هنعمل توضيح وتفسير لمفهوم المرسوم بقانون رقم 9 والخاص بإفلاس الشركات التجارية. طبعا الإفلاس فقط وضع هذا القانون من أجل الشركات التجارية، وحتى الشركات الحكومية، وحتى الشركات المهنية اللي بيخش فيها الأطباء وبيخش فيها المحامون وبيخش فيها العاملين بهذه المهن زي المهندسين كمان. وجه كمان المشرع الإماراتي واتكلم على الفرد في حالة إعصار، اللي هو قانون أو مرسوم بقانون رقم 19 لسنة 2019 الخاص بالإعصار. هذين القانونين بشكل عاجل وبشكل متتابع، لأن في الحقيقة يعني تم رفع العديد من الدعاوى من خلال مكتبنا الخاصة بدعوى إشهار الإفلاس ودعاوي الإعصار، لأن الوضع اللي استمر فترات طويلة أصبحت من خلاله هذه الشركات فعلا لا تستطيع مواصلة العمل في ظل الإجراءات اللي هي في الحقيقة ملاش يد فيها، اللي هي في الحقيقة كانت مفاجأة للجميع، للعالم كله، حتى كانت مفاجأة للحكومات اللي هي ما قدرتش تلتزم أو تقوم بسداد حتى الديون الدولية اللي كانت المفروض إن هي تسددها بموجب تواريخ اقساط معينة. فواكب المشرع الإماراتي هذه الحالات، وفي الحقيقة احنا في هذا المقام يعني بنشيد بهذه المواكبة والتعديلات التي تتم بشكل يعني متتابع، وبتكون انعكاس لحالة المجتمع اللي احنا بنعيشه. ما بعدش فيه بقى القوانين اللي هي بتقعد من 20 سنة و50 سنة و60 سنة، وقوانين عفى عليها الزمن
وعاوزين ان احنا نطبقها في الوقت الحالي. لا، في مواكبة وفي ابديتنج كامل بيتم، وهذه المسألة بتجعل هذه القوانين متسقة في مضمونها وفي بنودها مع حالة المجتمع اللي بتطبق عليه. فهنبدأ بإذن الله سلسلة من الحلقات اللي هتكون خاصة بقانوني الإعصار وقانون الإفلاس. لو في أي حد يستهدف هذه الحلقة، العديد من الشركات اللي بتتواصل معنا في الحقيقة، فلو في حد عنده وضع معين وعاوز يسأل فيه، طبعا من خلال زي ما انتوا اتعودتوا من خلال الايميل بتاعنا، احنا بنستقبل كافة الأسئلة وبنرد عليها بشكل يعني عاجل. يعني تقريبا السؤال لما بيجي لنا والاستفسارات بنرد عليها من خلال الايميلز ومن خلال الحلقات اللي احنا بنتتابع معها، علشان الناس كلها حتى تستفيد من هذه الأسئلة، وممكن تكون هناك حلقات مشابهة أو خلافه. على كل حال تابعونا، وأنا في هذا الفيديو بقصد بشكل كامل الشركات اللي بتتواصل معانا. تابعونا، قولوا لنا الحالة المالية بتاعتكم إيه، وإن شاء الله هيكون في يعني تواصل كامل مع هذه المراسلات، وهتكون هذه المراسلات محل عناية، وهنقول لكم في خطوات عملية عن وضع هذه الشركات المتعثرة، ايه هو الوضع القانوني ليها، وما هي الإجراءات اللي هتتم اللي ما لا تتعدى شهر ونص أو شهرين ماكسيموم. فعلى كل حال في فعلا سرعة في التقاضي من خلال القضاء هنا في دولة الإمارات، وده بيخلي تلك الشركات ممكن إن هي تقوم وتواصل مسيرتها وتستمر، أو الشركات المتعثرة اللي محتاجة إعادة هيكلة بيتم ليها إعادة هيكلة، الشركات اللي خلاص لابد من إشهار إفلاسها بيقوم بهذا الموضوع، هذا إشهار الإفلاس. شكرا جزيلا، وهنتتابع مع بعض بإذن الله عن هذا القانون ومواعيده. شكرا، مع السلامة.